هانتوما عنده اليديدات، شوفوا يدهم شحال حلوين، شوفوا اللبسه فنه. كاينه كذلك هذه. غادي نبداو بنات باول حاجة غادي نبداو بالصبيبطات، من بعد غادي ندوزو للبيسات ان شاء الله يا ربي. اول حاجة كاينه هاد الصبيبط هذا، ال taille ديالو 35، غادي نخلي لكم التصويره ديالو هنايا. شوفوا الصبيبط شحال كيجي مزيون، الكحل ديالو brillant، عنده هاد اللعيبات ديال perles هنايا، كيجي حتى هو بال velcro، كيجي باللصاق. هاد البابيو هنايا شوفوا كاينه les tailles ديالو البنات، وكاينه كلشي. حتى الا ما جبرتوش يعني نفس الشكل تقادا كتجبروا الموديل فيه بزاف. شوفوا البنات هذا شحال مزيون. غادي ندوزو لحاجة اخرى. كاين هاد السبيبط هذا كذلك كيحمق، ما كرهتش يكون كان شي واحد كبيبر نديه لراسي نلبسو مع هاد اللبسه. شوفوا شحال مزيون. هادي عنده هاد السميطه هنايا ديال الحديد.